اسولف لك سالفة حتى يتلطف لك الجو وتقبل مني المعلومات اللي راح اقولها بعدين. صلوا على محمد وآل محمد. اجا واحد يفتر بالديار، بالك يمي لولا شي يصيح انا سياسي. تعرف انا سياسي شنو؟ سياسة. انا سياسي احل المعضلات، احل المشاكل بين الدول، بين العشائر، بين الشخصيات، انا سياسي. الملك قاعد بالقصر سمع، قال لهم جيبوه. كضوه دخلوه على الملك، قال له انت سايس؟ تسمع الفرق بين شنو؟ هو قال انا شنو؟ سياسي. قال له انت سايس؟ هو صدق سايس مال خيل، اجلكم الله. فالسايس وين؟ السياسي وين؟ صدق المادة نفس المادة، من ساس الشيء نفسه، لا سياسة. قال له انت سايس؟ قال له لا عمي انا سياسي. قال له بس انا سمعتك سايس، واليوم انت متعين عندنا سايس، عندي فرس تروح تسوسها. قال له عمي انا ماني سايس، انا قال له قلت لك حكمنا عليك والا عدمك. لا حول ولا قوة الا بالله. راح السايس القبلي قال له عمي بيش بلشت انت؟ هاي الفرس اعز من روحه، واذا طلع بيها عيب هالقد يعدمك. رد عليه قال له جناب الملك ما تعفيني؟ قال له شلون اعفيك؟ انت عينتك. يلا حضروا له غرفة وطوه 3 وجبات طعام، تمنوا مرق، خلوا له فراش وخليه يسوس. هسه هذا ظل يسوس الفرس رايح جاي بيها رايح جاي بيها. ورا 20 يوم صبح شارد شارد. كضوه جابوه قال له ها يا فلان شنك لقفت فد شيء على الفرس مالتي. قال له والله يا معود اعفيني ولا كان مو. قال له لا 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 لو تقول لي الحق لو هسه عدمك. قال له تعطيني الامان؟ قال له الك الامان. قال له هاي الفرس اصيلة اصيلة، بس كل من يقول لك راضعه من امها الاصيلة اسمع ولا تصدق. هذا جر سيفه. قال له شلون انت تحكي على الفرس مالتي وتقول ما راضعه من امها؟ شلون ما راضعه؟ ذبوه بالزندان وقطعوا عليه الاكل، ها، ودز على اليمن على الوزير اللي هاديها له. قال له تعال شلون ولك تعطيني هاي الفرس موش راضعه من امها؟ قال له مولاي سامحني، بالولادة ماتت امها. قال له على اليمن عطفتها؟ قال له عطفتها على الهايشه مالتنا، فالفرس هاي رضعت من الهايشه. قال له ها حكاية صاحبنا صحيح، تسمع له لا؟ دز عليه طلعه من الزندان. قال له ولك انت تبين مو سهل، شلون عرفتها؟ قال له مبينة مولانا الفرس الاصيل تاكل بمعلف، لو نحط لها عليجه برقبتها وتاكل وهي رافعه راسها، اما الفرس مالتك تمشي والزوبل بالقاع، راسها بالقاع مثل الهوش. قال له فالفرس الاصيل ما يدب راسه بالقاع عمي، شايل راسه لفوق. قال له احسنت، هذا انطوه دجاج، هذا وكلوه زين، اريدك تروح يم مرتي تسوسها يم الملكة، تسمع له لا؟ قال له عمي اعفيني رحم الله والديك. قال له اصلا دز واحد قال له راح يجي لك خادم تخلين نادم مالك تستشيرينه وتطلبين منه حاجاتك. اجى دخل سلم عليه وعليكم. ب10 ايام صبح شارد الفرس، ب20 يلا شارد، هاي ب10 ايام. كضوه جابوه. قال له ها عمي شو شردت؟ قال له عمي فكني انت بليتني بلوى. قال له الك الامان سولف. قال له عمي تربية ملوك، شرف ملوك، اخلاق ملوك، كرم، كل شيء كله ملوك، بس كل من يقول لك عمي هاي بنت ملك اسمع ولا تصدق. قال له شلون عرف بعد؟ قال لهم يلا شلون تحكي على، يلا قطعوا عنا الاكل ذبوه بالزندان. راح لامها وابوها ملك بالديره الثانية، قال لهم تعال قلوا لي اليوم اذبحكم، هاي البت منين؟ يابا ولك هاي بتنا واقفة. اخر شيء قال له عم اعطينا الامان واحنا نسولف. قال له ابويا بنيتنا سنتين موقفينها الك وانت عمرك سنتين وابوك ظالم، بتنا حصبت ماتت، وابوك عمر اكو هنا هذول الغجر اكو لي شغلتهم الرقص والدق والغناء، فامر ابوك اجلائهم، فاحنا رحنا جليناهم وشحدناهم حرقنا بيوتهم، فطلعت بنفسي اريد اشوف الامر تنفذ لو لا. لقيت هاي الطفلة عمرها سنتين مذبوبه يم الوتد، لا حد يمها ولا حد هاي. خذيناها وجبناها وربيناها من ذاك اليوم. قال له اروح خلاص. جابه من الزندان، قال له شلون عرفت؟ هسه هاي خو عمرها سنتين وبنيه ومربايه عند الملوك من سنتين الى عمرها هذا العمر وانا خذيتها. قال له مولاي قلت لك كرم ملوك، اخلاق ملوك، بس بيها غمزه بعينها، تغامز من تحكي، لصفة لصفة بعينها. قال له هاي عادات الغجر من يحجون عيونهم التغامز. قال له فهاي اللمضه هاي الغمزه عند زوجتك، فعرفتها هاي موش بنت ملوك. قال له عمي هذا طرقاعه، هذا ذبحوا له يومية طل الصبح طل الظهر طل بالليل، وتحطونه تسمع لو لا. قال له وتقعد هنا تسوسني. صلى على محمد وآل محمد. أسوسك مولاي؟ قال له إيه. من ليلتها صبح شارد، من ليلتها. قال له ولك تبين أنا مكشوف لك؟ قال له عم أنت يا ول، قال لك أنت ابن مهلك. منا جابوا شالوا وحطوه، تسمع له لا. قال له ابويا روح دور على اصلك. اجى للملكه امه كبيرة، حكرها حطها بالغرفة، قالت له يبا ابوك ما يخلف، ابوك ما يخلف، يتزوج البت 9 اشهر ما خلفت يذبحها. خلص نص بنات الديرة، وصل الحق لي، شو اسوي انا؟ انت قل لي يعني. فاكو طباخ بالقصر، انت ابن الطباخ ترى. اجى قال له ولك شلون عرفتني؟ قال له معروف انت الملك من نسوي له شغله يطي ذهب يطي فضة، انت تطي تمن ومرق. عرفت لو لا؟ هو اللي رافج الطباخ شي يحصل منه؟ قل لي. هاي يزودك اكل لو يقطع عنك الاكل، يرضى يعطيك اكل، يزعل يقطع عنك الاكل، بالك يمي لو لا.